خلصت ماتشتي الأولى، طلبت واحدة ثانية، كم شغلة زيادة. ماتشا أوساكا، أدمنتها يا بنات، كانت شوكولاتية وجوزية، وأخذت الماتشا هذه درجة احتفالية، أول مرة أجربها، أحلى حتى من الصور، ما توقعت أبدا، كنت مترددة فيه بس الحمد لله إني أخذته. أنتظر يتوفر البنفسجي منه وأخذه إن شاء الله. أحلى شي البطوط هذا اللي صار عندي كوليكشن الحين، من أكثر الأشياء اللي متحمسة لها، مرة يجنن شكلها، موت بأكوابهم. وأخذت المخفقة الكهربائية، الجودة تجنن، ملمسها مرة حلو، ونزلوا استيكرات جديدة مرة كيوت.